السلام عليكم اعزائنا التلاميذ. سمحوا لنا شويه تعطلنا عليكم. غادي نديرو واحد الدرس جديد اللي هو ديال فونكسيون ديريفي، الدوال المشتقه باللغه العربيه. غادي نحاول، كاينين الاخوان اللي هما طلبونا من اللغه العربيه والفرنسيه، باللغه العربيه والفرنسيه او ميم طون باش تفهموا، لان غير السميات اللي كيتبدلوا، ما لي تيرم هما يعني بحال كلشي لي فورمي كلشي بحال دونك كيتغير غير كيسيون ديال الهضره، لا تراديكسيون. فاصون غادي نبداو ان شاء الله. دونك الدوال، هاد الدوال المشتقه ولي فونكسيون ديريفي، علاش كنحتاجوهم اصلا؟ هاد الدوال المشتقه ولي ديريفي، لي فونكسيون ديريفي كنحتاجوهم باش نعرفوا لا فارياسيون ديال فونكسيون، فين غادا لا فونكسيون، واش كتطلع واش كتهبط. دونك لي كرواسونط و ديكرواسونط، هذا باش كنعرفوا المشتقه، والمشتقه الثانيه ديالها كنعرفوا هاد نقطه الانعطاف فين غيتقلب هذاك لا كورب ريبريزونطاتيف ديال لا فونكسيون، يعني المنحنى نقطه الانعطاف هو فين كيتغير التقعر ديال المنحنى، واش محدب واش مقعر، دونك كونكاف ولا كونفكس. دونك هنا اليوم غادي نشوفوا هذه. دونك شفنا ديك الحصه اللي قبل منا هذه لا فونكسيون كيفاش غادي نديروا قابليه الاشتقاق في واحد النقطه. دونك الا بغينا قابليه الاشتقاق في واحد النقطه، واش كنديروا مثلا بوغ اكس ايكال زيرو بوغ نيمبورت كيل واحد مثلا ولا شي حاجه. دونك بغينا ندرسوا لا ديريفابيليتي اون اكس بوين. دونك ديما ملي كطلب منك لا ديريفابيليتي في واحد اكس بوين، دونك كدير اف دي اكس موان هذيك ليماج ديال هذاك لو بوين سور اكس موان هذيك ليماج. دونك هذه هي لا ديريفي ديال اف اون اكس بوين. ديما ملي كطلب منك لا ديريفابيليتي اون اكس بوين زيرو واحد لو بوين، دونك ليميت اف دي اكس موان اف دي اكس زيرو سور اكس موان اكس زيرو هي لا ديريفي ديال اف دي اكس اللي غادي نوطوها بهاد الطريقه. ما كاين بليزيور نوطاسيون، دونك كنوطيو لا فونكسيون ديريفي ديال هادي اف. كاينه دوطر نوطاسيون اللي كنديروها لو ديفيرونسيال بارابور هادي زيليمون ملي كيكون عندنا لا فونكسيون فيها بليزيور اليمون، مثلا اكس ايكغيك زد، كنديرو هاد ديفيرونسيال يعني فارياسيون بارابور ليليمون. دونك هادي حنا مغنحتاجوهاش ما نخدموش بها. دونك غادي نشوفو هادي مغنحتاجوش بها نخدموش بها. دونك كاينه الكون اللي كيستعملو مثلا دي بارابور اكس، دونك ديال لا فونكسيون بارابور اكس، اولا كيستعملو مثلا بوان ولا دو بوان. دونك هادي غادي تشوفوها ان شاء الله هاد العام في الفيزيك، لي زوسيلاسيون و لي ريدور. دونك هادي غتشوفوهم. دونك حنا بالنسبه لينا في الرياضيات كنكتفيو بهادي اف، هاد الشرطه اللي هي اشتقاق الداله. دونك انطلاقا من لا ديريفابيليتي فونكسيون منين جات، الوغ هادي ليكيفالون ديال هادي ليميت lorsque f de x plus h moins f de x sur h lorsque h tend vers 0. جبنا بين x moins x0 égale à h. Donc lorsque x tend vers x0, alors h tend vers 0. دونك هذه بصفة عامة غادي نخليو هذه بصفة عامة. دونك غادي نخدمو بها، عرفوا بها إلا بغينا شي اشتقاق ديال شي دالة، حنا غادي نديمونطري على شي حوايج وغتعرفوا علاش كنخدمو هذه. سي بون. دونك كنظن اننا فهمنا في هذا السوجي هذا. الوغ سوا اف، دونك قلنا هي هذه، سوا اف est dérivable en tout point de i. Alors limite lorsque y tend vers x f de y moins f de x sur y moins de fx. وكتبوها على الشكل هذا اللي قلنا lorsque h tend vers 0 f de x plus h moins f de x sur h. Donc la fonction dérivée de f est la fonction qu'on notera f' اللي قلنا نهضروا عليها هو اشتقاق. دونك حنا ماغاديش نبقى نخدمو بهادي، غير غنديمونطريو بها كيفاش جات هادي مثلا. دونك لو اف دي بريم كما قلنا ليميت اف دي اكس موان اف دي اكس زيرو lorsque x tend vers x0 هي لا ديريفي en x0. دونك لا ديريفي en x0. دونك لو نومبر كنسميو هذا هو النومبر ديريفي او لا ديريفي ديال فونكسيون، لو نومبر ديريفي de f en a
ابارتي انا سي ان انترفال. دونك الانترفال اللي فيه لا فونكسيون ديريفابل خاص ضروري تكون ديريفابل. دونك نوطيوها اف بريم دو ا دو بريم دو اكس. دونك فين ما كيطلب منكم معادلة المستقيم المماس، معادلة المستقيم المماس ولا ليكواسيون دو لا طونجونت دو لا كورب اف اون ان بوان كيكونك، اي نقطة. دونك ملي كيطلب منك معادلة المماس، لأن الناس كيغلطوا فيها، معادلة المماس هي هذه اللي كنا شفناها في الحصة، هي اف دي اكس زيرو. دونك الاشتقاق ديال هذه اللي هو هذا اكس موان اكس زيرو بلس اف دو اكس زيرو. دونك قلنا الا ما عقلتيش عليها غتشوف الليميت ديال اف دي اكس موان اف دي اكس زيرو سور اكس موان اف زيرو يقال اف دي اكس زيرو. دونك ضربتي هذه في هذا، ها هي قلنا هذيك المرة ديمونطرينا عليها، ضربوا هذا في هذا ونجيبوا هذا عند هذا اللي هي هذه. دونك ديما معادلة المماس للمنحنى هو إكغيك يقال اف بريم دو اكس زيرو فوا اكس موان اكس زيرو بلس اف دو اكس. اتونسيون لأن شحال من واحد كيغلط فيها كيجيو هنا وكيديرو اف بريم، راه هنا اللي اف بريم. إلا ما عقلتيش عليها خذ هذه وضرب هذا في هذا وجيب هذا عند هذا. و اف دو اكس بيان سور ملي كنرمزو في اف دو اكس راه كنقولو إكغيك. دونك هو إكغيك لأن هذا هو اف دو اكس. فاهمين؟ هذه معادلة مماس، المستقيم مماس للمنحنى. دونك ليكواسيون دو لا طونجونت دو لا كورب اف او بوان واحد النقطة كيطلبها منك في أي تمرين. دونك هي اف بريم دو ا فوا اكس موان ا يقال اف دو اكس. الوغ شنا قلنا هذا هو قابلية الاشتقاق في واحد النقطة. الوغ دابا حنا بغينا نشوفو الاشتقاق لي ديريفي. كاين عندنا بزاف لي ديريفي، المهم حنا نقتصرو على وحدين اللي هما معروفين كنخدمو بيهم معروفين. دونك كاين منهم كتستعملو هما المشتقات الاعتيادية اللي كنخدمو بها عادة، هما لي ديريفي يوزويال. دونك كاينه لا فونكسيون سا ديريفي ديالها اي لانترفال فين كتكون. و اتونسيون في لا ديريفي فين ما كيطلب منك لا ديريفي ديال فونكسيون الاشتقاق ديالنا ضروري تفتح لي بورن. دونك في لا كونتينيتي كنخليوهم، مي في الديريفي ديما كتحلهم باش ما تطيحش في الزيرو. حنا نقولك علاش غطيح، علاش ما تطيح، علاش باش تطيح الزيرو. ناخدو وحده في وحده. دونك قلنا لا فونكسيون اف دو اكس ايكال اون كونستانت. اون كونستانت اف دو اكس ايكال اون كونستانت سيتادير نومبر عدد. ديما فين ما تطيح في عدد جوج ثلاثة ولا ربعة ولا خمسة ولا ستة ولا مليار ولا ألف ولا اف دو اكس تساوي واحد العدد ثابت تاع الميل، درنا ليه الديريفي ديالو هو زيرو. متفقين؟ دونك الديريفي ديال أي عدد ثابت اون كونستانت يقال زيرو. اون فوا كتشوفو يقال زيرو، ولكن ميكونش لاصق فواحد شي حاجة، يكون بوحدو، ميكونش أطاشي مع واحد الفاريابل، يكون بوحدو. إلا كان أطاشي مع شي فاريابل بيان سور منحيدوش لأن راه لاصق في الفاريابل. فهمنا؟ دونك اون فونكسيون كونستانت دونك سا ديريفي ديالها زيرو. دونك في ار كاملة، دونك قلنا في ار مفتوح ار كلها لي زانترفال. دونك هذه الدالة هذه لا فونكسيون كونستانت دالة ثابتة. دونك شو اف دو اكس ايكال اكس. الوغ اف دو اكس ايكال اكس. دونك هنا عندنا فاريابل اف دو اكس ايكال اكس. الوغ سا ديريفي اف دو اكس شنو هو؟ غادي نشدو الديريفي ديال هذا والديريفي ديال هذا. دونك ما عندي تا واحد، عندي انا هنا واحد لاصق فيه، دونك بلا ما كنديروش حنا كنحيدوه. دونك لوردر ديالو هو واحد. دونك واش غادي نجي ندير هذا كنهبطو هنا وكنشد هذا نحطو في هذا وكنضربو في هذا، ولكن هذا اش غندير ليه؟ غندير له الديريفي هذا غادي نقص منه واحد. دونك لوردر دونك كنجي كنحط ديريفي نضربو في اكس نيت وكنقص من درجة واحد. دونك الدرجة عندنا واحد نقص منه واحد. دونك عندي هنايا واحد ديريفي ديال اكس قلنا هو واحد. هذا اكس واحد ناقص واحد هي زيرو. دونك اكس على بويسونس المهم
عدد كيما بغى يكون على بويسونس زيرو هو واحد. دونك هنا واحد في واحد هي واحد. دونك ديريفي ديال اف دو اكس ايكال ان هو واحد. انا غادي نشوفوها بصفه عامه دون مانيير جينيرال، وديك الساعه تعرفوا كيفاش ديروا الديريفي ديالها بلا تكونوا عارفينها. انا غادي نديمونطري لكم على هذيك كيفاش تجا الديريفي ديال اكس اف دو اكس. دونك قلنا هاد لا فونكسيون نخدموا بها اللي هو حلتي لونسكو اش طون فير زيرو اف دو اكس بلس اش موان اف دو اكس سور اش. الوغ غادي نكومبلاسيو اف دو اكس هنا. اف دو اكس بلس اش شنو هي؟ فهاد لا فونكسيون هي هادي، هي اكس بلس اش بحال هذا نشدوه نحطوه هنا ياك. اف دو اكس شنو هي؟ اللي هي اكس. دونك نرجعو لهادي ليميت لونسكو اش طون فير زيرو ديال هادي شنو هو؟ هي ديال اف دو اكس بلس اش موان اف دو اكس سور اش ايكال. دونك اف دو اكس نرومبلاسيوها ليميت لونسكو اش طون فير زيرو ديال اف دو اكس هي اكس بلس اش موان اف دو اكس اللي هي موان اكس سور اش. فاهمين؟ دونك هادي مشات مع هادي. دونك واش غادي يبقى عندي؟ غادي يبقى عندي ليميت ديال اش على اش لونسكو اش طون فير زيرو. اش على اش شنو هي واحد. ها منين جات الديريفي ديال اف دو اكس هي واحد. دونك ديما حتى هي في ار كامله. فهمنا منين جات ديمونستراسيون. حنا ديمونطريت شي وحدين ما نديمونطروش كلشي باش ناخذ دي زيكزارسيس نفهموهم. دونك كيما قلنا نطبقوا هادي حنا لقينا الديريفي ديالها هو واحد. الوغ غادي هادي الثانيه. الثالثه اف دو اكس ايكال اف دو اكس ايكال اكس على بويسونس ان. يعني كي سوا لو دوغري يكون 4 5 مليون 30 الف مليار كيما بغى يكون الدوغري ديالها. دونك اش كنشدو تا هو نفس الشكل ديالها قلنا على بويسونس ان. دونك لا ديريفي ديالها هي اكس على بويسونس ان ديريفي. اش غادي نديرو؟ قلنا غنجيو نحطو هذاك لو بويسون لو دوغري نحطوه ندير فوا اكس فوا اكس بار. هاد الاول غنديريفي، الثاني غنشد لوردر نقص منه واحد. فاهمين؟ دونك اش غادي ندير هنا؟ ان ديريفي ديال اكس قلنا هو واحد، ها هو ديريفي ديال اكس المهم اكس على بويسونس ان موان زان. دونك هي ان في واحد هي واحد دونك فوا اكس على بويسونس ان موان زان. دونك هذا كله ان لوغسكو سي ان ابارتيان ا ان. مخصهاش تكون عندي ماشي ان. دونك خصك ضروري تكون ان 0 1 2 3 4 سوبيريور ا 0. فاهمين؟ دونك هادي غاديمونطريوها لك. راه ديمونطريها الا بغيتو لا ديمونستراسيون ديالها المهم لا ديمونستراسيون ديالها شويه طويله. دونك من بعد الا بغيتو اللي بغاها يصيفط لي كومونتير انا غادي نصايب عليه تصيفطها لي لان شويه طويله غتاخذ لنا الوقت. سا سا تالمون ميو ما نديروهاش. دونك ديريفي ديال اكس على بويسونس ان هو قلنا غنهبطو هاد الدوغري نضربو في ديريفي ديال اكس و اكس ونقصو بالدرجه واحد. نعطيكم ان اكزومبل. اف دو اكس بار اكزومبل هي اكس على بويسونس 3. شنو نديرو هنا؟ دونك لا ديريفي ديال شنو هو؟ دونك ديريفي ديال اكس على بويسونس 3 يعني على أس 3. دونك غادي نجي هنا شنو غادي ندير؟ نحط 3 فوا اكس فوا اكس. دونك هذا غندير له ديريفي وهذا غنقص منه واحد. اذا شنو هي 3 ديريفي ديال هذا هو واحد فوا اكس على بويسونس 2. دونك هي 3 على بويسونس اكس على بويسونس 2. فاهمين؟ دي باينه واضحه وضوح الشمس. مزيان. الوغ غادي نشوفو لا ديريفي ديال 1 سور اكس. اي عندنا كسر عدد على عدد، عدد على فاريابل ولا فاريابل على فاريابل، المهم
يعني دالة هنا دالة حدودية، دالة ثابتة وهي دالة حدودية من درجة واحد. دونك هي اف بريم دو اكس ايكالا موان ان سور اكس او كاري. والمجال ديالها فين كتكون معرفة يعني بيان ديفيني، موان لانفيني زيرو خارج، ولا زيرو بلس لانفيني، زيرو بلس لانفيني. دونك اف دو اكس قلنا هي ان سور اكس. دونك لا ديريفي سا ديريفي هي ان سور اكس. شنو هو موان ان سور اكس او كاري. وغادي نديمونطريو عليها منين جاتنا هاد اكس ان كاري. دونك لا ميم شوز كيما درنا بريسيدامون. دونك اف دو اكس بلس اش موان اف دو اكس sur h lorsque h tend vers 0. Donc on remplace f de 0 هنايا هنا. Donc هي limite lorsque f de x نرمبلاسيو هنايا f de x نرمبلاسيو هنا اللي هي 1 sur x plus h moins 1 sur x sur h lorsque h tend vers 0. فاهمين؟ دونك رومبلاسينا هاد لو تيرم هذا اف دو اكس هنا هاد لابارتي هادي، وهذا رومبلاسينا هنايا. دونك نديرو هادشي حاجه دابا. دونك ليميت لونسكو اش طون فير زيرو. دونك غادي نوحدو المقامات. دونك سور اش، دونك هنا غادي نوحدو المقامات اللي غادي نديرو هنا اكس، وهنايا اكس بلس اش موان هنا غادي نديرو اكس بلس اش x plus h على x و x plus h، وهنا نضربو في x. دونك ضربنا هنا في x باش نوحدو المقام، ضربنا هنا في x باش تبان لكم مزيان. ضربنا هنايا هنا في x وضربنا هنا في x. هنا ضربنا في x plus h وهنا ضربنا في x plus h. بحال ضربتي هنا فوق ضربتي تحت بحال درتي والو. دونك مقامات. دونك اكس بلس اش. دونك هادي واش غادي نديرو ليها هنايا. دونك هي ليميت لوسكو اش طون فير زيرو. هنايا ملي وحدنا المقامات اش غادي نديرو؟ غادي نديرو اكس. دونك هنايا اكس موان اكس موان اش. دونك غادي نطلعو هادي الفوق هاد لو سين حيت غادي نجمعوهم. هي x sur x plus h le tout sur h. دونك هذا بحال عندنا هنا واحد ديما 5 3 2 1. ديما كنحسبوها كعدد صحيح طبيعي نومبر اونتيي. دونك ديما كنديروه سور 1. دونك هو اش سور 1. دونك غادي عندي ا على بي على سي على دي. واش غنديرو؟ هي ا على بي خليو الفوقاني ونقلبو التحتاني هي دي على سي. دونك هادي راه معروفه ما فيهاش مشكل. دونك نفس لا ميم شوز غادي نديرو هنا. غادي نديرو اكس موان اكس. دونك هنايا هادي مشات مع هادي اش غادي يبقى عندي الفوق. دونك ليميت لوسكو اش طون فير زيرو. دونك غادي يبقى عندي الفوق اش تحت اكس اكس بلس اش ياك، وغادي نضرب في مقلوب ديال هذا. دونك هذا مشى مع هذا اش بقى عندي لتحت؟ بقى عندي ليميت. دونك بقات ليميت ارزر بقى عندي واحد. دونك قلنا غادي نوحدو المقامات دوزو هنايا. دونك غادي نجمعو هاد فوقاني نخليو تحتاني. دونك هنا اكس مع اكس هذا مع هذا مقابل ديال هذا حيدناه. وهنا عندنا بقات عندنا موان اش. دونك هنا موان اش. دونك اش مع اش غادي نمشيو غتبقى عندي هنايا موان زان. موان زان سور اكس اكس فوا اش. دونك باش نبينها لكم مزيان شوفوها. اطاندي. دونك من هنايا لهنا غادي نديرو درنا ايكال ليميت لوسكو اش طون فير زيرو ديال اكس موان اش سور اكس بلس اش sur h sur 1. دونك اش قلنا؟ غادي نشدو هاد. دونك بعدا اولا نطيرو هاد الجوج هادو. هذا
مع هذا. دونك واش تبقى عندي الفوق؟ غادي يبقى عندي موان اش سور، دونك موان اش سور اكس بلس اش كلشي في اكس فوا مقلوب ديال هاد اش. دونك هنايا موان اش، دونك عندي هاد اش مع هاد اش مشات، وكتبقى عندي موان الفوق، دونك هي ليميت. دونك نبدا بلاتي تولينا مزيان. دونك ايكال ليميت باسكو اش طون فيغ زيرو ديال عندي هنا موان زان، وعندي لتحت اكس فوا اكس بلس اش، هي بقات عندي. دونك قلنا اش طون فيغ زيرو، دونك الا كان طون فيغ زيرو اش غتبقى عندي هنا لتحت؟ غتبقى عندي موان ان سور اكس فوا اكس اللي هي موان ان سور اكس او كاري. دونك ديريفي ديال اكس ديال ان سور اكس هي موان ان سور اكس او كاري. ودي مطرين على هادي باش تفهموا لا ديمونستراسيون كيفاش علاش كنخدمو حنا هادي اف دو اكس بلس اش موان اف دو اكس باش نمونطريوها. دونك نتوما ما تحتاجوش الديمونستراسيون، حنا غير نوريكم منين جات هذيك اصلا. دونك محتاجينش هذيك، دونك تعرفوا الليميت ديريكت، تعرفوا الداله المشتقه ديريكت. دونك حنا غير كنفهموكم باش تعرفوا علاش منين جات. دونك غادي نستعملوا شي دوال وحدين اخرين. الوغ مثلا عندي، دونك حنا غادي نستعملوا لا فونكسيون. دونك كاين دونك عندي داله اف على بويسونس ان اون جينيرال، صديق الفي ديالها شنو هو؟ قلنا هنا غادي نديرو ان، نحطو ان في اف، في اف الاول غنديرو ليه ديريفي، الثاني غنشدو الدوغري ديالو ونقصو منه واحد. دونك اف على بويسونس ان ديريفي ديالها هو ان، دونك ان فوا اف بريم، ونشتقوها والداله غنقصو من الدوغري ديالها. هذا واحد. اف دو اكس ايكال الراسين كاري ديال اكس. دونك الديريفي ديال هاد اف دو اكس هو الراسين كاري الديريفي ديالو شنو هو؟ هو ان سور دو الراسين كاري ديال اكس. دونك ديريفي ديال الراسين كاري ديال اكس هو ان سور دو الراسين كاري ديال اكس. دونك سي غيان باش نمونطريوها، بغيت نمونطريوها نديرو هادي ليميت اف دو اكس بلس اش، رومبلاسيو هادي، رومبلاسيو راسين كاري يعني اس اش بهادي، وديرو ناقص راسين كاري ديال اكس، وديرو على اش. غتخرج، مغاديش تخرج لكم ولا تخرج لكم. دونك واش غتضربو في المرافق، يعني في لو كونجيغي ديال هذا اللي هو اكس بلس اش راسين كاري موان راسين كاري ديال اكس في راسين كاري ديال اكس بلس اش بلس راسين كاري ديال اكس سور اش في شي ضربنا الفوق نضربو حتى لتحت اكس بلس اش بلس راسين كاري ديال اكس. دونك الفوق اش غتعطيني؟ غتعطيني اكس بلس اش هادي او كاري، غنرفعوها او كاري لان ا موان بي في ا بلس بي هي او كاري موان بي او كاري، ليدونتيتي روماركابل يعني متطابقه لها من الثالثه. دونك تولي عندي هنايا او كاري اللي كلها او كاري، دونك تخرج من الراسين، وهنايا غتخرج ثاني من الراسين. شنو اللي عندي لتحت هنا؟ اش الراسين كاري ديال اكس بلس اش بلس الراسين كاري ديال اكس. دونك هادي مشات مع هادي، وهادي غنختزلو مع هادي. شنو بقى عندي لتحت؟ غيبقى عندي واحد على الراسين كاري ديال اكس بلس اش بلس الراسين كاري ديال اكس. داك ليميت باسكو اش طون فيغ زيرو ايكال، باش ندير لكم مزيان متخربوش، نمونطريو كيفاش بغا نمونطريوها. ليميت شبقى هنايا بقى عندي واحد على الراسين كاري ديال اكس بلس اش بلس الراسين كاري ديال اكس باسكو اش طون فيغ زيرو. بلي عندما تؤول اش الى صفر، دونك غادي نبلاصيو هنايا صفر اش بصفر، دونك هادي زيرو. دونك اش يبقى عندي هنايا؟ غتبقى عندي هنايا ان سور الراسين كاري ديال اكس
وهنايا زائد راسين كاري ديال اكس اللي هي شناهي؟ هي ان سيغ هادي شحال؟ جوج راسين كاري ديال اكس. دونك فوالا ها ديريفي ديال هادي ديال راسين كاري ديال اكس هو ان سيغ دو راسين كاري ديال اكس. هادي راح نمونطريناها بهاد الفونكسيون هادي او بهاد الفورميل هادي. عندنا قلنا دونك هادي راسين كاري ديال اكس، قلنا راسين ديريفي ديال راسين كاري ديال اكس هو واحد على راسين كاري ديال اكس، واحد على جوج في راسين كاري ديال اكس. الوغ لو بغينا ديريفي ديال او دو اكس كاينه فونكسيون تحت منا، اش غنديرو لها؟ غنديرو ديريفي ديال هادي اللي داخل ديريفي ديالها على جوج راسين كاري ديالها. هي هذه نفسها، على شديتي هنايا درتي الديريفي ديال هذا هو واحد على جوج راسين كاري ديال اكس. دونك غادي نديرو الديريفي ديال هاد الوسطانيه اللي كاينه داخل البنت من الجذر، نديرها الفوق ونديرو الديريفي ديالها، ها هي نديرها ماشي 4 الديريفي ديالها على جوج راسين كاري ديال اي دو اكس. فاهمين؟ نعطيكم اكزومبل مثلا راسين كاري ديال اكس بلس 1. دونك الديريفي ديالها شنو هو نشدو الفوق يعني نحطوه هاد اللي وسط الراسين، نديرو له الديريفي نحطوه راسين كاري ديال اكس بلس 2. دونك الديريفي ديال هذا هو 1 سور 2 راسين كاري ديال اكس بلس 1. مفهوم؟ دونك هادي معروف، هذا هو الديريفي ديال اي دو اكس. فوالا الوغ غادي نشوفو دوال وحدين اخرين. مثلا ناخدو الكوس، ناخدو الكوسينوس ديريفي ديال كوسينوس اكس. دونك ديريفي ديال كوسينوس اكس هو موان سين ديال اكس. ديريفي ديال كوس دونك منين كتاخدو من الدائرة المثلثية، هذا هو الكوس، هذا هو السين ديال اكس. دونك لو سونس ديال السيركل تريغونومتريك هذا من يعني ضد عقرب الساعات كونتر ليكوي ديال لا مونطر. دونك في الاشتقاق يعني في الاشتقاق كنمشيو بالعكس. دونك الديريفي ديال السين هو الكوس، والديريفي ديال الكوس هو السين موان السين. دونك هنايا ديريفي ديال كوسينيس هو موان سينيس. عقلوا عليها بان الكوس كاس يعني كوس كيهرس السين، ديما كيخرجو. سينيس ظريف ما كيدير والو، سينيس اللي كدير له سينيس ديال الديريفي ديالو كيرجع عاد الكوس ما كيدير ليه والو. مي كوس قبيح كاس كوسينيس كاس، تعقلوا عليها كوسينيس كاس باش يعطيك موان سين. سينيس ظريف ما كيدير والو، دونك كيرجع عاد كوسينيس ما كيدير حتى حاجه. الوغ الا كانوا هادو كانوا عندك اكس، الوغ الا كانوا اون فونكسيون كومبوزي فيها مثلا كوسينيس ديال واحد اي دو اكس، فونكسيون ماشي اكس، بغينا نديرو لها الديريفي ديالها. دونك نورمالمون واش غادي نديرو؟ غادي نديرو هادي سيت اون فونكسيون كومبوزي مع كوسينيس ديال اكس وواحد داله اخرى في دو اكس، لا قلت الله اكبر، هي اي دو اكس. هذه هي الداله، او نديروها هي اف دو اكس يقال اي دو اكس. بحال قلتي حنا هذا جي دو اكس وهذه اف دو اكس. دونك قلنا كوسينيس ديال اي دو اكس شنو هي كوسينيس؟ هي جي ديال اف دو اكس. دونك ديريفي ديال سميتو ديال لا فونكسيون كومبوزي. دونك كنديرو ديريفي ديال هاد الدخلاني، دونك هاد الدخلاني فوا ديريفي ديال هذا اف دو اكس. دونك لا ميم شوز غادي نديرو هنايا. دونك قلنا اف دو بريم فوا جي بريم دو اكس. دونك هادي راه فونكسيون كومبوزي، غادي نديرو ليها الديريفي ديالهم ونديروه هنا. دونك اش غادي نديرو؟ اولا الديريفي ديال هادي نخرجوها على برا، نديرو لها الديريفي ديالها، وديرو ديريفي ديال كوس شنو هو موان سين ديال دو اي دو اكس.
وغتولي عندي موان اي بريم دو اكس ديريفي سينيس ديال اي دو اكس. غنعطيكم اكزومبل باش تفهموا مزيان. الوغ قلنا هنايا قلنا هاهي تفهموها مزيان. دونك عندنا الكوسينيس ديال مثلا ديال اكس او كاري بلس ان. الوغ سا ديريفي شنو هو؟ قلنا غنديريفيو هاد الدخلاني اللي هو اكس او كاري بلس ان. ديريفي ديال الكوس شنو هو؟ هو موان سين ديال اكس او كاري بلس ان. راه ملتيبليكاسيون. دونك ديريفي ديال هذا شنو هو؟ هو دو اكس. دونك نهبطو هادي ديريفي فوا موان سينيس ديال اكس او كاري بلس ان. الوغ هي موان دو اكس سينيس ديال اكس او كاري بلس ان. دونك ديريفي ديال اي دو اكس فوا ديريفي ديال كوسينيس ديال اي دو اكس. دونك عطاتني هي موان سينيس ديال اي دو اكس. هي طبقنا دابا. الوغ سينيس لا ميم شوز. سينيس سي لا ميم شوز. لا فونكسيون لا ميم شوز بحال. دونك سينيس قلنا سينيس دو اكس لا ديريفي ديالها هو كوسينيس ديال اكس. وإلا كان سينيس اي دو اكس لا ميم شوز غادي نديرو الديريفي. دونك الديريفي ديالها هو نحكم على هادي كاملة. الديريفي ديال اي دو اكس كيم فوا شنو هو الكوسينيس. هذا الكوسينيس الديريفي ديالو هو كوسينيس ديال اي دو اكس. دونك عندك هنايا الديريفي. دونك هي هاد الديريفي ديال اي دو اكس داكشي اللي داخل وسط منه نديرو ليه الديريفي ديالو في ديريفي ديال الكوس ولا ديال السين. تعال هاد اكزومبل مثلا اكس ديال اكس راسي كاري ديال اكس باغ اكزومبل. دونك لا ديريفي ديالها شنو؟ دونك ديريفي ديال هادي اللي داخل فوا ديريفي ديال كوسين ديال السينيس. سينيس شنو هو؟ هو الكوسينيس ديال راسين كاري ديال اكس. دونك ديريفي ديال هذا قلنا هو ان سور دو سور اكس في كوس ديال الراسين كاري ديال اكس. فهمنا؟ دونك الشيء اللي داخل وسط من هذا كنديرو له الديريفي نضربوه في ديريفي ديال السين. الا كان السين نديرو الديريفي ديالو، الا كان الكوس نديرو الديريفي ديالو. سي بون. هادو هما سميتو الخاصيات اللي كاينين ديال السينيس والكوسينيس. دونك باغ اكزومبل السينيس ديال ا اكس بلس بي. دونك سا ديريفي هو ا اكس بلس بي كوسينيس ديال ا اكس بلس بي. دونك ديريفي ديالها هو ا ديال دالة في عدد فوا كوسينيس ديال ا اكس بلس بي. دونك قلنا الداخل هذا كنديرو الديريفي ديالو في الكوس الديريفي ديال هذا. دونك لا ديريفي ديال الكوس ديال ا اكس بلس بي هو قلنا هاد الديريفي ديال هذا ا اكس بلس بي فوا الديريفي ديال كوس. كوس شنو هو؟ قلنا هو موان سي ديال ا اكس ديال اكس بلس بي. الوغ الديريفي ديال هذه هي ا لان ظرف عدد في واحد الفاريابل كتخليه في موان سينيس ديال ا اكس بلس بي هي موان ا سينيس ديال ا اكس بلس بي. فاهمين؟ دونك عندنا ديال سينيس كوسينيس. الوغ بغينا طونجونت ديال اكس لا ديريفي ديالها. دونك بيان سور هنا غادي نديمونطري لكم دابا كنشوفو واحد وحده غنديمونطري لكم هاد الديريفي ديال الكوس الديريفي ديال الطونجونت. دونك راه غنشوفو الفونكسيون واحده اخرى اللي هي u de x sur v de x لا ديريفي. دونك ديريفي ديال واحد حدودية على حدودية. دونك لا ديريفي ديال الحدودية على حدودية اللي هو كنشدو هاد الفوقاني كنديرو له الديريفي ديالو كنضربوه في التحتاني كنقصو ونخليو هذا نخليوه فوقاني
وكنضربوه في الديريفي ديال التحتاني على في هاد التحتاني لو تو او كاري. دونك واش درنا؟ ديريفينا هادي اللي هي الديريفي ديالها، نضربوها في في ناقص دينا الفوقانيه ونضربوها في الديريفي ديال التحت، والتحت كنديرو او كاري. كما مونطري لكم قبيله قلنا اف دو اكس هي واحد على اكس. نعاود نمونطري لكم بواحد الطريقه اخرى بهذه. دونك قلنا هذه داله حدوديه لا حدوديه، دونك هذه داله ثابته على داله حدوديه. دونك الا درتي الديريفي ديال اكس هي الديريفي ديال واحد على اكس اللي هي شنو هي ديريفي ديال واحد فوا اكس ديال التحتاني موان دونك هذا الديريفي ديال الفوق التحتاني تحت او كاري. الديريفي ديال هذا دونك الديريفي ديال واحد هو زيرو في اكس موان ديريفي دونك هذا الديريفي ديال اكس هو واحد فهو واحد هي موان زيرو دونك سور اكس او كاري هي موان ان سور اكس او كاري. هي ديمونطريها قبيله هي هادي ديريفي ديال ان سور اكس هي موان ان سور اكس او كاري. دونك مونطريناها قبيله بالطريقه ديال هادي ومونطريناها بالطريقه ديال هادي. دونك هادي لا فونكسيون. دونك الا كانت اف ولا شايف نديرو اي دو اكس فوا في دو اكس ديريفي ديالها مضروب درنا قسمة ديال جوج حدوديات وحدة على وحدة شلناها نديرو دابا الضرب ديال جوج حدوديات. دونك واش غادي نديرو؟ غنديرو ديريفي ديال الأولى فوا الثانية زائد الأولى نضربوها في الديريفي ديال الثانية. دونك نديرو الديريفي ديال هذه الأولى نضربوها في هنايا نديروها في دونك اي دو اكس نديرو الديريفي ديالها نضربوها في هذه زائد الديريفي ديال هذه في هذه. نعطيكم ان اكزومبل باغ اكزومبل x plus 1 fois par exemple x au carré plus 2. دونك لا ديريفي ديال هادي شنو هادو حدوديه في حدوديه دونك من بولينوم في بولينوم هادي راه ملتيبليكاسيون. دونك درنا لنا الديريفي ديالها شنو غندير؟ درنا الديريفي ديال الاولى فوا الثانيه زائد بلوس دونك الاولى نحطوها نضربو في الديريفي ديال الثانيه. دونك الديريفي ديال هادي شنو هو؟ واحد. الديريفي ديال واحد هو زيرو، الديريفي ديال اكس هو واحد فوا اكس او كاري بلوس دو بلوس اكس بلوس واحد. دونك الديريفي ديال هادي شنو هو؟ الديريفي ديال جوج هو زيرو، الديريفي ديال هادي هي جوج اكس. دونك هي اكس او كاري بلوس دو بلوس دوز اكس فوا اكس بلوس 1. فهم؟ دونك درنا الديريفي ديال يو دو اكس سور في دو اكس اللي دال على فونكسيون على فونكسيون. درنا فونكسيون في فونكسيون. دونك غادي نشوفو وحدة أخرى نديريفي وحدة أخرى اللي هي دونك الراسين كاري ديال اف. دونك اف ديفيرون دو زيرو. دونك الديريفي ديال شنو هو؟ كيما قلنا قبيله قلنا الديريفي ديال اف على جوج راسين كاري ديال اف بشرط ان اف تكون ديفيرون دو زيرو باش ميكونش تحت المقام. هادشي قبيله قلنا كنخليو هادوك لي زانترفال اوفير. ديريفابيليتي دونك غادي نمونطريو ديال الطونجونت دو اكس لأنه هو السينيس ديال اكس على الكوس هو الطونجونت. alors بغينا نديرو الديريفي ديالو. دونك ديريفي ديال سينيس سور كوسينيس قلنا هي او على في ديريفي ديالها هي او ديريفي ديال او فوا في موان او فوا ديريفي ديال في سور في او كاري. طبقو هادي
دونك ديريفي ديال سينيس هو الكوس، ونكتبوها هكا باش تعرفوها. دونك ديريفي ديال سينيس دو إكس كوسينيس دي إكس موان دونك سينيس دو إكس ديريفي ديال كوسينيس على كوسينيس أو كاري. دونك ديريفي ديال سينيس هو الكوسينيس، الكوسينيس موان ديريفي ديال سين، دونك موان سينيس ديريفي ديال سينيس، ديريفي ديال كوسينيس هو دونك سينيس ديريفي ديال كوسينيس، ديريفي ديال كوسينيس هو موان سينيس. دونك موان مع موان، دونك نديروها هكذاك موان سينيس دو إكس في موان سينيس ديال إكس على كوس إكس أو كاري. دونك كوس مع كوس هي كوس إكس لو تو أو كاري، موان مع موان هي بلوس سينيس في سينيس دو إكس أو كاري على كوسينيس أو كاري. هادي تبدا هي واحد على كوس إكس أو كاري، كوسينيس أو كاري. دونك هادشي باش نمونطريو هادا باش نمونطريو هادا. دونك ديريفي ديال الطونجونت هو واحد على كوسينيس أو كاري. فاهمين؟ غنشوفو شي وحدين أخرين. المهم غادي نشوفو كوسينيس أو سينيس. دونك مجمل القول هادو هما لي سميتو لي ديريفي ديال لا بلوبار ديال شنا قلنا ديريفي ديال المركب دالتين، لأن هو جي دو اف، لأن هو قلنا جي بريم ولا اف بريم، اف بريم فوا جي بريم دو اف دو. دونك هذا هو اللي كان المهم، هذا هو ديريفي ديال التركيب ديال اللتين. دونك هو هذا جيرون دو اف بريم هو الديريفي ديال هذا اللي داخل، لأن هذا شنو هو؟ هذا هو جي دو اف دو اكس. إلا درنا له ديريفي، دونك الديريفي هذا اللي داخل اف بريم فوا جي بريم دو اف دو اكس. دونك هذا هو اللي كاين. لا بليبار ديال هادو دونك غادي نكتفيو بهذا القدر باش ندوزو نديرو تمارين ولا نديرو تطبيقات باش تفهمو مزيان اكثر. غادي ندينا الدوال المشتقة، غادي ناخدو واحد التمارين ديال الاشتقاق باش نفهمو مزيان اكثر هاد التمارين. دونك عندنا ناخدو الاول اللي هو غادي ناخدو اكس. المهم شوف اف دو اكس هي الراسين كاري ديال اكس كاري بلس 2 اكس بلس 1. غادي نديرو الديريفي ديالها. شنو هو قلنا نعاودو الخاصية اللي هي الراسين كاري ديال اف الديريفي ديالها هو قلنا الديريفي ديال اف على جوج الراسين كاري ديال اف بشريطة ان اف تكون ديفيرونت دو زيرو. غادي نطبقو هنايا لا ديريفي ديال اف دو اكس هي نشدو هذا كلو اكس كاري بلس 2 اكس بلس 1 dérivé sur 2 racine carrée de x carré plus 2x plus 1. Donc égal dérivé de x au carré. قلنا dérivé كنحصلو الدرجة هي هذه كنضربو فيها ونقصو منو درجة. هذا عنده درجة واحد نحيدوها ليه ونخليوه غير بواحد. هذا ثابتة دونك 0 sur 2 racine carrée de x carré plus 2x plus 1. دونك عندي جوج هنا غنختار نعمل بجوج هي x plus 1 sur 2 racine carrée ديال x carré plus 2x plus 1. وغنعمل هادي بهادي وغتبقى عندي لا ديريفي ديال f de x اللي هي x plus 1 sur racine carrée ديال x carré plus 2x plus 1. دونك هادي هي لا ديريفي ديال الأولى. الأولى غادي نمشيو للثانية.
فوالا نمشيو للثانية. دونك الثانية غادي ندخلو باغ اكزومبل إكس بلس 1 سور إكس كاري بلس 3. دونك سا ديريفي قلنا U sur V هي U prime V moins U fois V prime sur V au carré. La dérivée ديال هادي هو لا ديريفي ديال X plus 1 sur X carré plus 3. دونك غادي نديرو الديريفي ديال هذا. شنو غنديرو؟ دونك الديريفي ديال الفوقاني هو X plus 1 ديريفي ونضربوه في هذا الثاني X كاري بلس 3 موان خليو هذا X بلس 1 فوا ديريفي ديال هذا سور تحتاني او كاري. متفقين؟ دونك لا ديريفي ديال اف دو اكس شنو هو؟ هو ديريفي ديال هذا هو 1 فوا اكس كاري بلس 3 موان. دونك ديريفي ديال هذا ديريفي ديال 3 هو 0 لأن ديريفي ديال اون كونستانت ولا عدد ثابت هو 0. ديريفي ديال هذا هو شحال؟ نهبطو هاد الجوج. دونك هي اكس بلس 1 هذا ونهبطو هاد الجوج نخليو اكس. دونك هي اكس كاري بلس 3 لو تو او كاري. دونك هي اكس كاري بلس 3 موان 2x au carré moins 2x sur x au carré plus 3 le taux au carré. هنا غادي نسامبليفيو. عندنا x au carré moins 2x au carré هي moins x au carré 3. دونك هي moins 2x plus 3 sur دونك هنا moins x au carré هنا x au carré plus 3 le taux au carré. هذه هي لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون. فاهمين؟ غنشدو اون فونكسيون وحده اخرى اللي هي الراسين كاري. ممكن نديروه هنايا مثلا كوسينيس ديال الراسين كاري ديال اكس او كاري بلس 3. نشعكوها شويه باش نفهموها مزيان. دونك صافي سا ديريفي اش غنديرو؟ قلنا الكوس كنديرو للداخل ديالو هو الكوس ديال U دو إكس ديريفي ديالو اللي هي U دو إكس ديريفي ديال كوس ديال إكس. دونك هي غنطبقو دابا. هنا غادي نديرو الراسين كاري ديال إكس بلس 3 اللي هو الداخل ديالو ديريفي ديرو في كوسينيس الراسين كاري ديال إكس بلس 3 ديرو الديريفي ديالو. الوغ هادي الراسين كاري ديالها شنو قلنا؟ ديريفي ديال الراسين كاري قلنا هي إكس أو كاري بلس 3 هذا كل تاع فوقاني كنديرو جوج على الراسين كاري ديال إكس كاري بلس 3 فوا ديريفي ديال الكوس شنو هو؟ هو موان سين. قلنا الكوس كيشق السين. دونك هو موان سين ديال الراسين كاري ديال إكس كاري بلس 3. دونك هاد الديريفي ديال هادي قلنا ديريفي ديال 3 اللي هنا سين كونستانت ديالها 0. دونك الديريفي ديال اكس او كاري دونك مشتقه ديال اكس او كاري قلنا نهبطو هاديك الجوج نهبطو هاديك الجوج نخليو هاد اكس نضربها فوا ناقص سينيس ديال الراسين كاري ديال اكس كاري بلس 3. هاد الداخل كنخليوه مكنقيسوش. دونك هي جوج في الراسين كاري ديال اكس كاري بلس 3. دونك غادي نسامبليفيو هادي مع هادي. دونك غتولي عندي هي شحال؟ موان اكس سينيس ديال الراسين كاري ديال اكس كاري بلس 3 على اكس كاري بلس 3 راسين كاري. دونك هادي هي لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون. دونك شتي شحال طويله وشحال اللي خصك تختصر هنا الديريفي ديال هذا والاول في الديريفي ديال هذا. سي اون فونكسيون كومبوزي. دونك ديما سينيس و كوسينيس سون دي فونكسيون كومبوزي ميم طونجونت. فهمنا مزيان. الوغ غادي نشوفو فونكسيون وحده اخرى. هنا نشوفو اون فونكسيون باغ اكزومبل ديال اكس بلس 1 سور اكس موان 1 نديرو ليه راسين كاري باش نخربقوها مزيان.
دونك اف بريم ديال اكس شنو غتكون عندي هنايا؟ دونك الراسين كاري، قلنا الراسين كاري هو دونك نشدو هذا كامل نديرو اكس بلس 1 سور اكس موان 1 ديريفي ديالو على جوج راسين كاري ديال اكس بلس 1 سور اكس موان 1. فهمنا عليها؟ دونك ولا جيت ولا عندي فوق دونك ديريفي ديال هادي شنو هو؟ هو يو على في. دونك يو على في دونك هي شنو هي اكس بلس 1 ديريفي في اكس موان 1 موان دونك اكس بلس 1 dérivé de x moins 1 sur x moins 1 au carré. Donc sur جوج الراسين كاري ديال x sur x moins 1. Donc égal dérivé ديال x plus 1 هو شنو؟ dérivé ديال واحد هو 0 لأن كونستانت. dérivé ديال x هو واحد. Donc واحد فوا x moins 1 moins donc x plus 1 dérivé ديالها واحد ديال ناقص واحد هو 0 dérivé ديال x هو واحد sur x moins 1 le tout au carré على جوج الراسين كاري ديال x plus 1 sur x moins 1. دونك غادي نسامبليفيو دونك x moins donc x moins 1 moins x moins 1 sur x moins 1 le tout au carré sur 2 racine carrée de x plus 1 sur x moins 1. Donc هادي مشات مع هادي دونك هادي موان 2 دونك إيكال دونك عندي هنايا موان 2 sur x plus sur x moins 1 le tout au carré sur 2 racine carrée de x moins plus 1 sur x moins 1. Donc هادي شتساوي ليا غتولي هي موان 2 sur x moins 1 le tout au carré fois 1 sur 2 racine carrée de x plus 1 sur moins 1. Donc هادي غنسامبليفيو بهادي شنو غيبقى عندي؟ غيبقى عندي 1 moins 1 sur x moins 1 le tout au carré racine carrée de x plus 1 sur x moins 1. شوفوا كيفاش جات تبان لك صعيبه ولكن هي شويه فيها خدمه من غير تركيز. دونك طبق القواعد ما دير حتى شي حاجه، قواعد اللي كتطبق صافي. غادي نشوفوا اون فونكسيون مثلا فونكسيون ناخذ شي فونكسيون كيلكونك دونك اف دو اكس ولا نبدلو شويه نديرو جي دو اكس égal نعطيو شي وحده هي x au carré sur 2x plus 1 plus 3x. دابا بغينا نديرو الديريفي ديال هادي دونك قلنا الديريفي ديال دو فونكسيون f de x plus g de x هو ديريفي ديال f plus ديريفي ديال g. دونك غادي نشوفو الديريفي ديال هادي دونك هي الديريفي ديال x au carré sur 2x plus 1 ديريفي ديالها بلس ديريفي ديال 3x. دونك الديريفي ديال هادي شنو هو؟ ديريفي ديال x au carré fois 2x plus 1 moins x au carré dérivé de x plus 1 sur 2x plus 1 le tout au carré plus dérivé de 3x مشات هاد الوحدة وتبقى لك 3 هنا. دونك لأن ديريفي ديال ألفا عدد ألفا أبارتي على إف دونك ديريفي في عدد في إف ديريفي ديالهم كاملين هو كيبقى لك العدد يخليو ولكن كدير ديريفي ديال إف. بحالاش نعطيك مثلا 4 إكس ديريفي ديالها شنو هو؟ هنا نخليو 4 ملتيبليكاسيون دونك إكس ديريفي ديالها هو واحد دونك ديريفي ديال 4 في إكس هو 4 دونك هي اللي غنطبق هنايا 3 إكس ديريفي ديالها هي 3 دونك ديريفي ديال واحد. متفقين؟ دونك غادي نشدو عندك ديريفي ديال إكس أو كاري هي 2 إكس فوا 2 إكس بلس 1
موان اكس او كاري ديريفي ديال 2x بلس 1 ديريفي ديال واحد لأنه كونستونت إيكال 0 ديريفي ديال 2x هو 2 سور 2x بلس 1 لو تو او كاري بلس 3 دونك إيكال دونك هنايا 4x au carré plus 2x moins x au carré moins 2x au carré sur 2x plus 1 le tout au carré plus 3 donc هنايا غتعطيك أسيدي هي 2x au carré plus 2x على 2x plus 1 le tout au carré plus 3 هذا هو الديريفي ديالها. دونك غادي نكونوا كنتمناو تكونوا استفدتوا من هاد الدرس هذا. دونك غادي ان شاء الله غادي نصايب واحد لي ديريفي لي فونكسيون دي ديريفي دونك غادي نصيفطهم لكم في صندوق الوصف نصايبهم غادي نقدم ان شاء الله نصيفطهم لكم باش تدخلوا ليهم تشوفوهم كاع لي زيكزارسيس كاملين ابار هاد لي زيكزارسيس دوطر اكزارسيس بوغ سونطرينيو ديك الساعه الا وقع شي مشكل ولا شي حاجه نشوفوهم ماشي مشكل. نكتفيو بهذا القدر وما تنساوش ديروا لايك ما تنساوش تابونيو وحنا في الخدمه. الى الملتقى.